السلام عليكم البنات. كما وعدتكم اليوم جبت لكم وصفه جديده اللي هي عباره على الكنافه، على عجينه الكنافه بمناسبه رمضان. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحه والسلامه. ندوزو للمقادير على بركه الله. عندنا 2 كيسان ديال الدقيق، القياس كيكون بكاس الشاي. انا خديت القياس بهذا الكاس. نص كاس نتاع مايزينا، معلقه نتاع الخل، 4 كاس نتاع الزيت. انا الزيت خديته بهذا العبار، بهذا الكاس اللي كناخذ منه، اللي كناخذ به العبار ديال الدقيق وديال المايزينا. عندنا شويه ديال الملحه، عندنا 2 كيسان لارب ديال الماء. الماء كيبقى على حساب الدقيق، واش كيشرب ولا ما كيشربش. العجينه ديالو كتجي بحال البغريش. كندوزو كناخذوا الكاس ديال الميكسور، كنديروا فيه الماء، 2 كيسان لارب ديال الماء، كنديروا معلقه د الخل، كنديروا داك 4 كاس نتاع الزيت، كنديروا شويه د الملح، الملح شويه، كنديروا المايزينا ديالنا، كنزيدوا الدقيق، كنزيدوا الدقيق، غنطحنوا في الميكسور ديالي. ونرجع نوريكم الطريقه ديال القوام ديالو كي كيجي. هاني رجعت، هاني من بعد ما طحنتها رجعت لكم. انا راني الدقيق ديالي كيشرب، زدت نص كاس د الماء. هانتوما شوفوا القوام ديالو كي كيجي. ولا كنتو ما متاكدينش بانه مطحون مزيان خصك تصفيه. هانتوما البنات كي كيجي القوام ديالو. لابا كناخذوه بكاس ديال الشاي ولا كاس د العنبه، الكاس اللي متوفر عندك في الدار، ممكن تاخذي نفس القياس. هانتوما البنات دابا غندوز نخليه يرتاح واحد 10 دقائق ودوز نوريكم الطريقه ديال الطياب ديالو. هنا من بعد ارتاحت 10 دقائق، هيا غادي نجيبو قرعه ديال الماء، اي قرعه عندك. غادي نسخن الابره وغادي نتقبها ونرجع نوريكم الطريقه ديال المعمره، ونرجع نوريكم الطريقه ديال الطياب. هانتوما البنات بعد ما تقدت القرعه ديالي غير بالابره شديتها بالمقص. انا سحبني المقطع كيتصور ساعه ما تصورش، شدتها بالمقص وسخنتها ودات واحد الثقب هنا، ها هو كيبان لكم الثقب. صافي كنكون سخنت المقله ديالي، كنجيب اناء اللي كندير فيه منديل باش اللي طيبتها نحطها في داك المنديل. الاحسن البنات تقلوها بالابره باش كتجيكم بحال الكنافه اللي كتطلع في الزنقه، كتجي رقيقه. لا تقطعوا بالفرشاط ولا هادي غتجيكم غليظه، كتجي غليظه. اليوم مقله ديال الطيفه، اللي ما عندوش طيفه كيدير لكم مقله الحرشه الكبيه. نتوما البنات كنحسوا بها بما كتنشف كنهزوها، ها هي بدات كتنشف. هانتوما البنات، هانتوما البنات ساهله مفيهاش شي صعوبه. هانتوما البنات كل تطيبه كنطفو المقله ديالنا. نوريكم واحده اخرى. هانتوما البنات هانتوما كنمشيو لاتجاه واحد. هانتوما ساهله.
كنحس بها كتنشف كنحيدها. هانتوما كتطلع، هانتوما البنات، هانتوما ساهل. هانتوما كنشدها كنديرها بداك المنديل وكنغطيها باش ما تيتلياش. بالنسبه للخل علاش كنديروه؟ الا بغيتي ديريها في المجمد. هانتوما البنات نزيدكم واحده اخرى باش تفهموا مزيان. هانتوما يدي مزيان غنبداها شويه ونبقى ندير البطاطا نفس الاتجاه، ما كنبدلش الاتجاه باش كتجيني بحال ديال الزنقه. ها كيجي واحد على واحد، ملي كيطيب كيتفرق. وهي كتوجد بسهوله ومضمونه 100%. انا نكمل البنات الكميه ونرجع نوريكم كنافه بالقشطه. نرجع نعطيكم المقادير ونوريكم الطريقه. هانتوما البنات، هاهي البنات من بعد ما وجدات، هانتوما كتجي رقيقه. هانتوما هانتوما كتجي رقيقه بزاف. هانت هي. بالنسبه للكريمه عندنا نص طاوله الحليب، عندنا 2 كيسان ديال دانون ديال بيرلي، عندنا كاس ديال الزبده مذاب، عندنا 3 المعالق د مايزينا، عندنا 2 معالق سنيده سكر سنيده، هنايا عندنا 2 كاس ونص ديال الماء، ونص غنديرو الزهر وقشور الليمون وشويه د الفاني. صافي كنشعلوه واحد 15 دقيقه حتى كيولي شاربات باش كنسقيو هاد الكنافه ديالنا. انا نقطع الكنافه ونرجع نوريكم الطريقه ديال التحضير ديالها. وخصنا مول اللي يكون ملبس بالزبده، مول كما كان دجاج ولا انا درت هذا. انا نقطع الكنافه ديالي ونرجع نوريكم الطريقه ديال التحضير ديالها. صدقوني البنات كتجي زوينه، تجي زوينه بزاف، وان شاء الله ان شاء الله فيما قريب نصور لكم ان شاء الله حاله خاش. هانتوما البنات من بعد ما قطعتها درت لها الزبده، داك الزبده قسمتها على 2، هالنص وهالنص. هذا غادي نلبسو المول اللي مدهون بالزبده، اي مول بغيتي. كنديرو في الفران. البنات كنعاودو مزيان كنغطي عليه لانه ولا غيكون يجي في الوجه. نقلبو بالمول غيجي هذا هو الوجه. البنات ساهله، صافي كنضغطو عليها مزيان وندخلها للفران طيب على حساب. كاين اللي كيديرها في خطره وكيعمرها ويديرها، ولكن كتجي معجنه، كتجيش فيها داك التقرميشه. انا كنديرها في الفران واحد 10 دقائق قبل ما كتحمر من الجناب من الفوق ومن التحت، عاد كنخرجها وحداوها البنات دغيا كطيب. من بعد ندوزو المقادير ديال الكريم. هنا درت كاس ونص ديال الماء وكاس ديال السكر سنيده، وغادي نص كاس ديال الزهر. هانتوما البنات غنديرو على البوطه مده 15 دقيقه غير ما يغلي، كيولي شاربات باش كنسقيو. عندنا 2 معالق ونص سنيده سكر سنيده، عندنا 2 معالق ونص ديال المايزينا 50 غرام، عندنا نص طاوله الحليب، عندنا 2 كيسان ديال دانون ديال بيرلي، ولا ديروا جبن جبلي ولا اي جبن كتفضلوا.
المهم من بعد ما درتها في الفران، هانتوما بدات كتحمر مع الجناب وتحمرت من الفوق شويه، كنحط على جنب. كنشد البريق بالعافيه، كنشعل العافيه ديالي على داك السيرو، كنديرو يغلي. بما يغلي غير كيغلي كنحيدو، كيغلي شويه واحد 10 دقائق صافي كنحيدو. كنشدو الحليب ديالنا كنحيدوه. قبل ما ندير الحليب كندير السنيده ديالي، المعلقه ونص السنيده، ولا بغيتي ديري كثر ديري داكشي على حساب. كنقسم هاد الحلاوه لان هي ملي كتسخر داك السكر السنيده ديال هذاك السيرو كتولي حلوه. دابا غيزيد هذاك السيرو اللي فيه السكر. صافي كنشد داك الحليب ديالنا كنخلطو قبل ما كنديرو على البوطه. ها هو نسيت ما تكتش الفاني، نديرو معلقه صغيره. هانتوما البنات اصلا نعبرها بالمعلقه صغيره. ندير معلقه صغيره هذا غير معطر بالفاني. صافي كنحاول كنشعل عليه البوطه. غنبقاو نستناو في التحريك حتى كيعقد لنا. نرجع ندوز نوريكم الطريقه النهائيه ديالو. هذه القرنه ديال الكباس غنزيد فيها ضانون، الشربات ديالنا كنخليها ربع ساعه كتغلي هي غليت. كندير ربع ساعه نطفيها. دابا غنزيد هاد الضانون ديالنا، ضانون كريمي. صافي كنبقاو ندخلو هاد الضانون ديالنا في هاد الكريم حتى كينسجمو مع راسها كامل. انا فاش كانت على البوطه زدت فيها واحد 2 معالق ديال الزهر، كيعجبني اللوغو ديال الزهر فيها، كتجي زوينه. بغيتي تزيدي فيها كيري زيدي، بغيتي تكتفي غير هكا صافي. ما كتجي ديبه وبنينه بزاف. صافي كندخل في نفس الوقت راه كتبرديه. كنشدو هاد الكريم ديالنا، كنشدو هاد المول اللي درنا فيه داك الكنافه. كنحاول مكنخليوش تخرج حتى الجناب. هانتوما البنات بغيتي ديريها كلها ديريها، المهم شي على حساب. انا صافي جات هي هذيك، بقات داك الكريمه تما. ولا بغيتو بالنسبه الى بغيتو ديروها فرديه غنوريكم كيف كديروها. كتشدو هاد السيليكون، كديروه شويه، كتلبسوه شويه وتطلعوه مع الجناب، وديروا حتى شويه د الكريم وتلبسوه حتى بشويه ديال الكنافه.
الكنافه ديالي. نزيد هاد شويه الزبده بقات ليا هانتوما. زيدنا شويه صافي. كنبدا ندير هاد الكنافه ديالي جنابو من الوالا باش ما يخرجليش الكريم. هانتوما باش الكريم ما يخرجش للجناب. يعني من الاول انا ما زيدتوش للجناب الكريم. هانتوما كندوز للجنابو من الوالا كنلبسوه وعاد كندير هادشي في الوسط. كتجي زوينه. بغيتي ديري فيها شي مقصات في الوسط ديري، ما بغيتي صافي هاكي تكتفي بها غير هكا. كتجي زوينه بزاف ولذيذه. صافي كنبقى خدام، ما تخافوش منها، واخا كتضغط عليها ما تخافيش منها باش كتسدي. الا صبتي شي حاجه كتشديها. هانتوما صافي. دابا غندخلها للفران ونرجع نوريكم طريقه التقديم ديالها والطريقه النهائيه ديالها ديال الطياب. بعدا هو الاول. هاهي البنات من بعد ما خرجت من الفران درت لها داك الشربات وزينتها على هذا الشكل. درت لها شويه ديال الكركاع حيت ما صبتش الفستق عندي بالليل. دابا هكا كتجي على هذا الشكل. كنتمنى تجربوها بالصحه والراحه. واللي مازال ما تابوناش معايا يبارك على الزر الاحمر باش يوصلو كل جديد. وشكرا.